السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشارك معكم ان شاء الله هذا الكورس اللي كيجي عامر بالحشوه اللي بغيتو غادي ديروها. المهم هما المقادير ساهلين، خصوصا المبتدئات اول مره غادي يديروا. ان شاء الله غينجح معكم بحال هكذا مفشفش من الداخل، مهوي وزوين. بسم الله. عندنا كاس ديال الحليب دافي، وعندنا كاس ديال الماء دافي. يعني ما كاينش عندنا في الخليط لا بيض لا زبده. يعني هادو هما المقادير اللي عندنا ساهلين. معلقه ديال الخميره فوريه، ومعلقه صغيره ديال السنيده. وفي حاله ما كتاخذوا السكر ما ديروش السكر. ملي كنخليو الخليط يتفاعل لينا واحد 3 دقائق ولا 4، كنضيفوا كاس مع مرش ديال الزيت ومعلقه صغيره ديال الملح. غادي ناخذوا نخلطوا، وغادي نضيفوا واحد شويه ديال الزعتر، يعني كيعطينا نسمه زوينه للقرص ديالنا. من ناحيه الدقيق، على حساب النوعيه ديال كل دقيق. الدقيق الابيض غادي نضيفو، انا خدات لي هاد المقادير خداو لي 600 غرام تقريبا. العجينه ديالنا هانتوما كما غادي تشوفوا في الفيديو راه تتكون خفيفه، ولكن في نفس الوقت ما تكونش خفيفه بزاف، يعني كتلاصق، وانما هكذا كما كتشوفوا في الفيديو راها قابطه في راسها، ماشي زعما جاريه. كنديروا لها واحد شويه ديال الزيت ونخليوها تفاعل، يعني تضاعف الحجم ديالها. نغطيوها هكذاك. غادي ندوزو للحشوه. الحشوه كما قلت لكم كاين اللي عندكم. عندي انا هنا واحد 3 ديال الفلفلات حمرين، قطعتهم هكذا طريفات صغار، مع بصله حتى هي مقطعه طريفات صغار، شويه ديال الملح، شويه ديال الزيت. نخليهم فوق العافيه هكذا تتهبط لينا الفلفله والبصله. كنضيف خيزو، قزبر ومعدنوس، الثومه. يعني خيزو كيعطينا واحد المذاق زوين للحشوه. خصوصا انا غادي ندير الطون، بغيتو ديروا كفته غادي ديروها مع هاد المقادير هادو. جوج دروس ديال الثومه. من ناحيه التوابل، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال التحميره، ومعلقه صغيره ديال الخرقوم، راس المعلقه ديال الابزار. وبغيتو تضيفوا الهريسه غادي تضيفوها. غادي نحيدوا الحشوه من فوق النار. بعد ما شربات لينا تماما غادي نضيف الطون وفرماج هكذا اللي متواجد عندكم. كنخلطوا ونخليو المقادير هكذا على جانب. غادي ناخذوا العجينه ديالنا كما كتشوفوا راها خمرات. غادي نحيدوا منها داك الهواء المساعده شويه ديال الزيت. العجينه ديالنا راه زوينه، يعني ما كتلاصقش لينا ما والو. غادي تجربوها غادي تعجبكم. غادي نحيدوا منها داك الهواء. انا خليتها هكذا غير في البول، يعني ما حيت من الهواء وخليتها غير تما. هذه الطريقه هذه بغيتو ديروها الطريقه هذه، لان كما قلت لكم العجينه راه غادي تعجبكم، يعني ما كتلاصق ما والو. وندير الحشوه في الوسط، ونجمع العجينه نجمعها هكذا. باش ما نخليوش ديك الحشوه هكذا في الطياب ديال ملي ندخلوا الفران تخرج لينا الحشوه. نجمعوها كما كيبان لكم هكذا في الفيديو. الطريقه اللي غادي نوري انا للمبتدئات، غادي تاخذوا القريصه هكذا صغيره، غادي تبسطوها فوق سطح العمل بالمدلك. غادي تكون افضل من هذه الطريقه هذه اللي درت انا. يعني المبتدئات غادي يديروا الطريقه ديال المدلك. انا وريتكم هذه يعني سهله، ولكن بالنسبه اللي اول مره غادي يديرهم يدير المدلك بحال اللي موضح في الصوره بحال هكذا. نبسطها شويه، ندير الحشوه ونجمعها. هاي كتجي سهله. بغيتو تضيفوا هاد ميني باغيت، يعني كفكره ديروا هاد ميني باغيت بنفس العجينه وبنفس الطريقه. كنديروا ناخذوا هكذا العجينه ونبسطوها هكذا بالمدلك، نديروا الحشوه ونجمعها على شكل هكذا ميني باغيت، ون ونسد عليها مزيان. يعني طريقه راهم موضحين في الفيديو، طريقه ساهلين. من بعد ما غادي نسالي غادي نبسطهم غير شويه، يعني ما تبسطوهمش بزاف باش ما تخرجش لكم الحشوه. غادي نبسطوهم غير شويه بيدينا، ندهنوهم بصفر ديال البيض مع قطرات ديال الخل. ونرش عليهم هكذا اللي عندكم، جلجلان، بافو اللي عندكم. ندخلوهم الفران. الفران ما خصوش يكون سخون بزاف باش ما تطرطقش لينا العجينه، يعني الفران يكون غير معتدل.
ما الفران ديال الضو كندير واحد 170 حتى 180 درجه. القرص ديالنا كيجي ولا اروع، يعني مفشفش زوين. الحشوه حتى هي راه غادي تجربوها، غادي تعجبكم. ميني باغيت كيجيو على هذا الشكل هذا، ومفشفشين مهويين من الداخل.